قول لي واش نقول لك كنصلي وانا ما كنصليش؟ ولكن الجو الاحساس كيجيك فاش تبغي تنعس، كتقول كتنعس انت مرتاح، كتقول يا ربي نموت. سوريا كتنعس وحده. شوف، 5 سنين وانا كنصلي. اللهم بارك، الله يزيد ما عمرك. بحال قلتي هي كلشي، هي الساس ديال الدنيا. يا سيدي. هي الساس ديال الدنيا. صافي، ما كتصليش؟ ما كنصليش، راه كتكون هازه هموم الدنيا والدين. والله ما نكذب عليك، والله ما فاش فاش تصلي كتصلي كترتاح. والله دابا ما كنتش تصلي، دابا ترجع تصلي. عاد نرجع نصلي دابا. وش كنصلي الحمد لله، كلشي. الصلاة هي التقرب الى الله تعالى، داك الشيء. خير اخويا، تيكيريا تيكيريا. ولك جاوبني بصراحه، الصلاة شنو كتعني لك انت في كلمة واحده؟ كتعني كلشي، كلشي في الحياه. الله على جواب. ما كاين الصلاه، ما الله كاين على جواب الله. ما كاين الصلاه، ما كاين حتى حاجه، ما كاينش حلاوة في الحياه، ما كاينش كتعيش واحد الا ما كانش الصلاة كتعيش حياة ضنكه. والله الا اشوف حق الله عجبني الجواب تاع لدرجة انني vrai قالها بصح، حسيت به قالها بصح. والله. تصلي ولا لا؟ انت انا كنصلي، ولكن بعض الاوقات كنقطع. لا لا، قول لك شوف، الصراحة هي احسن حاجه. لا، نقول لي واش نقول لك كنصلي وانا ما كنصليش؟ ولكن الجواب انا سيدي. كنصلي، بعد المرات كيكون عندي الدراسة وداك الشيء كنقطع، الله يسمح لي. بالعكس، الدراسة اللي خاصك تكثر الصلاة تاعك. هادشي اللي كاين. دابا راه المهم، فاش كتصلي الصراحة كتحس براسك مرتاح، وما كتصليش كتحس براسك. خصوصا الصلاة ديال الفجر ملي كتنوض ليها. يا سلام. une fois كتسالي من صلاة الفجر، يا سلام. قسما بالله كتجي واحد الراحة ملي كترجع ل le lit ديالك، كتحس بواحد الراحة ما يمكنش. اقسم بالله ما تدعش واحد الجو تاع الصباح تاع الفجر كما قال لك، ما يمكنش تعوض. السلام عليكم بعدا، ولكن جاوبني بصراحه، الصلاه، نهضروا على الموضوع تاع الصلاه، الصلاة شنو كتعني لك انت في كلمة واحده؟ الصلاة راه هي العمود ديال الدين. عمود الدين. هي الاساس، هي الاساس اللي هي كيدور على الأساس. oui. زعما هي تتصلي انت ولا ما تصليش بعدا بصراحه؟ لا، مش نصليش. ما تصليش. كنصلي كنقطع، الله كتصلي. يهدينا. واش تقول دابا ما تصليش بصراحه، ملي تكون تتصلي باش كتحس، ولا ما تصليش باش تحس؟ اخويا، كتكون كتصلي كتكون بعد شحال من حاجه. مرتاح ياك؟ شحال من حاجة اخرى. الاحساس كيجيك فاش تبغي تنعس، كتقول كتنعس انت مرتاح، كتقول يا ربي نموت. سوريا كتحس. فهمتي؟ سوري. تموت صافي، يعني كتنعس مرتاح، واحد ماشي بحال كي شي ناس غامق السيارة شي حاجة. oui، هادشي اللي كاين. كتحس مخلوع. وكتوب وكتعود، فهمتي، ما كتبقاش دير داكشي الخايب. داكشي اللي كاين راه vrai. الله سي صح. يحفظكم يا الدراري، شكرا. نسولك، جاوبني بصراحه، الصلاة شنو كتعني لك؟ الصلاة واش غنقول لك؟ شوف، انا ما نقولش لك اش كتعني ليا ونبدا نتفلسف، فهمتي؟ غنبقى نعطيك كلمة واحدة. شوف، 5 سنين وانا كنصلي. اللهم بارك، الله يزيد، ما قطعتش اليومين هذا. اليوم وين؟ ما عجب ما نساك، ولكن هي شنو؟ المغرب والعشاء. انا بحالي بحالك، بحالي بحالي، اقسم بالله. الصلاة هي عمود الدين، فهمتي؟ الله يلعن. بلا ما نبقاو نطولوا، بلا صلي، الهضرة تقطعات، المهم الصلاة كل شيء. ولكن في كلمه واحده، الصلاة شنو؟ في كلمة واحده. شنو كتعني لك؟ الصلاة في كلمة واحده، النور. ما عجب. الوالدين. الله يرحم الوالدين. احسن واحد الدنيا الصراحه. شنو مزيان، شنو سميتك؟ سميتي ياسين. ياسين، شنو هي الصلاة كتعني بالنسبة لك انت في كلمة واحده؟ في الدنيا بحال قلتي هي كلشي، هي الساس ديال الدنيا. هي الساس. هي الساس ديال الدنيا. صراحة تصلي ولا تصلي؟ الصراحة كنصلي مرة وكنقطع، فهمتي؟ بصراحه، فاش كتصلي باش تحس، وملي ما كتصليش باش تحس؟ دابا ملي ما كنصلي كنحس بواحد النقص، فهمتي؟ كنبقى ديما م dérangé، فهمتي؟ كنحس بواحد الشعور في الشكل. ملي كنصلي كتدخل معايا واحد راحة البال زوينة صراحه. تكون مسوري دابا. مسوري. سبحان الله، الله يحفظك يا انا خويا. ماشي مشكل. الله يحفظك. جاوبني بصراحه، شنو سميتك بعدا؟ بدر الدين. بدر الدين، شنو الصلاة في كلمة واحدة شنو تتعني لك؟ الصلاة اخويا هي الحياة، هي كل شيء. هي الحياة. هي كل شيء، هي كل شيء، هي الدنيا اخويا. تتصلي ولا ما تتصلي؟ دابا هو داير مع الاستجواب، تتصلي ولا ما تتصليش؟ كنصليو اخويا، ضروري، الصلاة هي كل شيء. تتصلي؟ اه. بصراحه، فاش تكون تتصلي كي كتكون نفسيتك، وفاش ما كتصليش كي تكون نفسيتك؟ لا لا، ملي كتصلي ثاني راه كتكون النفسية ثاني تاعك مرتاحه، فهمتي؟ شحال من حاجه، فهمتي؟ راه كتحس راحة البال وكتحس بشحال من حاجه، راه كاين فرق كبير. فاش ما اخويا. كتصليش؟ ما كتصليش راه كتكون هز هموم الدنيا والدين. والله ما نكذب عليك، والله الله يحفظك يا اخي، شكرا بزاف. الصلاة في كلمة واحدة بالنسبة لكم شنو؟ السعادة، السعادة. هي الصلاة هي السعادة. طمأنينة وراحة. الله أكبر، عجبني. شوف، تتصلي ولا ما تصليش؟ الحمد لله. ضروري. ضروري من الصلاة. فاش كنت تكون تتصلي كذا تحس، وما كتصليش كذا تحس؟ دابا ملي ما كتصليش بحال اللي كتحس بتأنيب الضمير. فاش فاش تصلي؟ كتصلي كترتاح. الله. احسن حاجة فاش كتصلي اخر صلاة اللي هي صلاة العشاء. كتنعس. مرتاح مسوري. كتنعس مرتاح. الله يحفظكم يا الدراري، شكرا بزاف. هاني. الله يحفظكم يا الدراري. كتجاوبني بصراحة، شنو هي اعطيني الصلاة في كلمة واحدة؟ الصلاة في كلمة. شنو كتعني لك؟ ما ديما عرفتهاش شي حاجة اخرى. كلمة، شنو كتعني لك انت الصلاة في كلمة واحدة؟ قول الصلاة في كلمة واحدة. كلمة واحدة مزيانه ليا. مزيانه لك. مزيانه ليا. كتصلي ولا لا؟ انا كنت نصلي ولكن قطعتها. كترجع حيت تصلي. مرات تقطعتها، مرات شي بالعكس، كان بنادم مرض واقف يجي يصلي. مرات شي لسه ما بقيتش نوض انا. لا. شي شهور هذا. فهمت. ودابا ما كنتش تصلي، دابا ترجع تصلي. عاد نرجع نصلي دابا. انت واحد اللي زعما تصلي. واحد يا. الله يلا. الله يحفظك. السلام عليكم. غنسولكم جاوبوني بصراحة. الصلاة في كلمة واحدة. شنو هي؟ الصلاة في كلمة واحدة شنو كتعني لك؟ كلمة. الصلاة؟ كلمة واحدة. العبادة، فهمتي؟ زعما واش الراحة النفسية ولا السعادة؟ ياك. الراحة النفسية، السعادة. السعادة. علاش جبتوا من هاد الكلمات هادو صح؟ المهم. الله، تصليو بعدا ولا لا؟ من عندي. وش هذا؟ نصلي الحمد لله كلشي. الصلاة هي التقرب الى الله تعالى داك الشيء. ما عجبني نساكم. واش تقول لهم ما تصليش؟ ها؟ واش تقول لهم ما تصليش؟ الله يهديك. الله يهديك ياك. الله يهديك. لا يرد بها اخويا. نسولكم الدراري كلمة واحدة. شنو كتعني لك الصلاة أنت في كلمة واحدة؟ الصلاة. عباده. شي حاجة كتعني لك أنت زعما، واش السعادة ولا راحة البال ولا؟ راحة البال، ايمان بالله ورسوله. السعادة. الدين. اش تقول تصلي الدراري بصراحة؟ مرة الصلاة مهمة. طنطان من طنطان عشيري، من طنطان. بلاص طنطان، الله سير اخويا. تيكيريا. تيكيريا وطنطان. الله يحفظكم يا الدراري، شكرا لكم بزاف. الله يحفظكم يا الدراري. انا الصراحة ما نكذبش عليكم، الصلاة كتعني ليا هي الحياة. الصراحة ما نكذبش عليكم، الصلاة هي اهم حاجة. الصراحة ملي كتثق بيا ولا شي لعبه كتثق بيا ديال بصح، كنلقى غير الصلاة، خصوصا بالليل. كنصح اي واحد الصلاة بالليل مريحه بزاف اصاحبي، اقسم بالله كتحل المشاكل لا في نفسك لا في اي حاجة. على السماء والصلاة من لا بزاف ديال الحوايج. او كيفاش تنهضر مسخسخ واحد شوية. المهم كان معكم اكرم سليم، ما تنساش like، subscribe، مسائل. Let's go baby.